اهلا وسهلا الزينة ديالي، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. لكم هذا الفيديو في احسن الاحوال خوتي وخواتاتي والميمات وجميع الناس اللي كيشاهدوني. كما كتشوفوا اختكم شاركت معكم طريقي ولقيتها فاش كنخرج البنات فاش كنمشي للدار. بزاف ديال البنات كيقول لي اختي معاش كتمشي للخدمة. هذه هي الوقيته البنات 6:30 كنخرج كنمشي. كما شفتوا صورت لكم غير بعض اللقطات. هاد البلاصة ملي كندوزو هنا خارج مراكش البنات، الاول فاش بينت لكم باب دكاله هذيك وباب الخميس، وكنطلعوا كنشدوا طريق فاس خارج مراكش واحد تقريبا ربع ساعة خارج مراكش. كنضربوا غير هنا في هاد ال piste البنات، هنا في هاد الظلام وهاد النخل وهاد الشيء. انا ولدي الصراحة ستار الله، كان الانسان راه صعيب باش يخرج في الصباح بكري والدنيا مقطوعة البنات. هنا راه ما كاينش بنادم بزاف، كاين شي بلايص فيهم الظلام كندوزو منهم على الموطور، عرفتوا الشتا والبرد والغيس. والحمد لله على كل حال، اللهم اطعمنا حلالا يا رب. الحلال زين البنات، واخا فيه شوية ديال التماره زين الحلال، الله يغنينا يا ربي من عنده، والله يرزقنا الصحة والسلامة يا ربي، ويبارك لنا في الرزق وفي الصحيحة وفي الوليدات لجميع المتتبعات ديالي كاع الناس اللي كيشوفوني. المهم البنات كنشكركم بزاف على التعاليق اللي كتخليو ليا وعلى les likes وعلى ال partage، والشكر قليل في حقكم. هانتوما البنات كما كتشوفوا هنا راه ولدي غيحطني في هاد البلاصة وغيمشي هو حطني هنا وغيمشي حتى هو غيخدم ما بعيدش عليا. هادي هي البلاصة وين خدامه غير في الخلا البنات. وليني نحمد سيدي ربي بهاد الخدمة البنات لاقياها، نحمد بها سيدي ربي. الله يعمر ربي يرزقكم حتى نتوما العمل يا ربي. شي خديمه اللي ما خدامش الله يرزقو شي خديمه. هادي السنة ديال البلاصة وين خدامه سميتو جنان تامسنا، كاينه جنان السلمية وكاينه دار الاقامة. كندخلوا من هاد الباب البنات كاينه واحد الطواله، عرفتوا البنات واحد البرد ما نكذبش عليكم قاصح. مع دابا شوية باقي الضو ما كاينش، كنصور لكم هكا بالظلام. جايبه مانطا ديال الصوف مغطيه بها حربيل واش كيسميه، داير بحال الزربيه راميه على كتافي واش مغطيه زعما راه صاب الشتا البرد شوية ناقص، ولكن هذاك هكاك البرد. ودي راه حطني ومشى، وانا كنضرب واحد الطواله على رجلي باش ندخل. هانتوما غير خلا ونخل دايرة les gants و les gants لا، قلبت مع داك الصباح على les gants ما لقيتهمش، مشيت يدي في les gants وخرجت. عرفتي شنو كنت غنهز المانطا ديال الغطا، قلت لولدي نتغطى بها فوق الموطور، قال لي ماما بتشوهيني. قلت لي نهز المانطا نتغطى بها، كدب عليك كداب. قلت لي نخرج في هذا البرد، هو يقول لي ماما عرفتش ديري ديري هاد الحربي راه سخون ديال الصوف، راه هو غيسخنك. والله الا هزيت المانطا باش كنت مغطيه بغيت نرميها عليا. المهم البنات غير بغيت نشارك معكم الوقيته فين كنخرجوا الطريق. هنا تا جيت لداري البنات في العشية، بغيت نشارك معكم واحد العشيوه زوينة راقية وزوينه هكا شوية عصرية وصحية en même temps. الصراحة زوينة الحوت مع شليضات، والحوت غنديروه بالروز. هاد الاكلة البنات كتجي بحال بايله، وهي ماشي بايله، كيجي poisson poêlé، يعني حوت هكا les darnes ديال الحوت. طايبين في المقله هكا بلا زيت بلا والو، كيجيو زوينين ومنسمين بالزعتر ولا باليازير كيجيو زوينين. انا غنشارك معكم الطريقة، تبعوا معايا الفيديو. هنا البنات نقيت الحوته، هو عندي واحد الحوته صايبتها مقاداها، هي هذيك موجودة. هاد الحوته البنات راه موجود، اي حوت ديروه، اي نوع ديال الحوت كبير كتشدو تقطعوا ديروا لهاد الطريقة. عندي واحد شوية ديال الفول البنات هنايا مزيودات صغار، غنديرو بقشور وشرموله دوك الوليدات ديال الفول. قطع شوية القزبر والمعدنوس غنزيدهم عليه. حيت هاد الحوت دغيا كيطيب، ما كياخذش الوقت بزاف البنات، 15 دقيقة كيطيب الحوت والروز وكلشي. غنحيد الشليضات، بين ما طابو الشليضات غيطيب ليا الحوت ديالي والروز. هنا درت شوية الثومه والقزبر والمعدنوس البنات مع الفول، وغنديروا العطريه اللي كنديروا في الشرموله، شوية زيت العود بعدا، زيت الزيتون، شوية ديال الكمون، وشوية نتاع الابزار. كل واحد كيدير قياسه في العطريه، شوية شوية، وشوية ديال الخرقوم يعني الكركم، والفلفل الاحمر التحميره، وشوية ديال السودانية يعني فلفل مطحون حار، والزنجبيل، غبرة ديال السكينجبير. انا كنحاول نهضر هكا باش يفهمونا جميع الناس اللي كيتبعوني يفهمونا. درت شوية الملحة وشوية نتاع الحامض يعني الليمون مقطع طريفات بحال ما هكا، كيجي زوين هاد الفول البنات، نستغلوا راه الوقت ديالو. و surtout تيكون دوك المزيودات الصغار ديرهم بالقشره ديالهم والقشور ديال الخضرة ديال هاد الوقيته، مزيانه للمصارن زوينة للمعدة وكلشي. درت واحد نص مطيشه، غير نص مطيشه حكيتها البنات ورديتو فوق من البوطه، درت عليه واحد نص كاس ديال الماء وخليته يطيب على عافية مهيله. هنا خديت شوية القزبر والمعدنوس مقطع والثومه البنات. هذاك الحوت كله اللي شفتو ما غنديروش كامل في المقله هكا مع الروز داكشي، غنوريكم. غناخذ واحد جوج morceau ات هنا، واسماعيل ومروه كيعجبهم الطاجين الحماس هذا ديال الطين، غادي نصاوب فيه الحوت هكا، والاخر غنديرو في المقله. يعني ما غياخذش لنا بزاف ديال الوقت، قلت لكم 15 دقيقة ان شاء الله وغيكون الطبق ديالكم واجد سريع. وهاد الماكلة البنات تقدروا تخليوها تبات حتى الصباح وتديوها معكم للخدمة، ولا اللي عندها الوليدات كيقراو كتمشي كتكون خدامه وتخلي وليداتها بغا يجبدوا هاد الماكلة هكا كتكال، ما كتخسر ما والو، ماشي بحال المرقه كتخسر ما يبقى فيها ما يتكال. ولا اللي راجلها خدام وطيب لي بحال ما هاد الماكلة وتيديها معاه، يعني ما كتخسر ما والو، كتبقى صالحه. هنا درت الشرموله ديال الحوت البنات عادية، القزبر والمعدنوس والثومه، شوية الكمون والفلفله حمراء والبزار وشوية الحامض عصرته على داك الحوت وشرملته وخليته ترقد. شرموله ديال الحوت marocain الطاجين اللي كنديرو. هنا الفوله البنات ها هو طاب، زدت عليه واحد المعيلقه ديال مطيشه الحك صغيرة تا طاب وحركتها معاه صافي. الحوت راه خليته يتشرمل في الشرموله ديالو. وهنا خديت هاك الحماس غندير فيه واحد نص دنجاله rondelle هكا دوار، غير باش ما يلصق ما والو، كتشرب لينا ليدام هذاك الدنجال. ودرت عليه شوية خيزو وفليفله وشوية بطيطه هكا، يعني الطاجين اللي كنديرو ديال الحوت مغربي هو هذا. انا غنشاركو معكم، بغيت نديرو لاسماعيل ومروه، درت لهم جوج morceau ات، وغندير واحد المعيلقه ديال مطيشات الحك في ديك الشرموله اللي بقات ديال الحوت، وغادي نكبها على الحوت ديالنا وعلى الخضيره هكا تنسم، ونزيد داكشي اللي بقى ديال الخضرة صافي. وكنزيدو ديك الشرموله ديالنا من الفوق، طويجين عادي كما كتعرفوا، الشرموله بالقزبر والمعدنوس الثومه شوية الملحة والبزار وشوية السكينجبير وزيت العود والحامض، هذه الشرموله كلشي كيعرف يديرها صافي. وغنغطي عليه وغنخليه على عافية مهيله فوق من البوطه. سولوني البنات قالوا لي هاد الحماس واش كيطرطق فوق من البوطه؟ لا ما كيطرطقش البنات، كيبغي غير العافية مهيله. هنا بالنسبة للروز البنات قطعت قريعه خضراء وشوية خيزو وشوية البصله والفلفله حلوة حمراء وصفراء وشوية الشامبينيون. تقدروا تقطعوا اي خضرة عندكم، اللوبيا خضرة كلشي ديروه. درت هنا شوية الملح والبزار فقط، كنكتفي بالملح والبزار والثومه. قطعت هاد الخضيره رقيقه كما كتشوفوا، زدت عليهم الملح والبزار والثومه البنات وشوية ديال زيت الزيتون، وغندير تشحر فهاد المقلاة العجيبة البنات. كتجيب الروز زوين الصراحة، سولوني على البنات الصراحة زوينة البنات، صدقات زوينة، هي كتبغي العافية مهيله باش ما تلصقش صافي. غنرد ديك الخضيره حتى كتشحر البنات في المقله، وغندوز نقطع الدنجال. هنا غنشارك معكم داك الزعلوك اللي درت في الخدمة، قلت لي شاركيه معانا. درت المقله تسخن فيها الزيت، وكناخذ الدنجال كبير بحال هكا وكنقطعوه مربعات يكونوا يعني ما كبار ما صغار، moyen، كنقطعوه بحال هكا وغنديروه يتقلى في الزيت فوق من البوطه. هانتوما البنات ساهله الدنجال، ها هي الزيت سخنات غنديروه حتى يتقلى دغيا كيتقلى البنات. كتكونوا موجدين حداكم واحد الشبيكه فين يتسقطروه من الزيت و papier absorbant يعني الورق النشاف صافي. من بعد ما كيتقلى كتحيدوه، كيتحمر بحال ما هكا كتحيدوه. والروز الخضيره راه ناقصه على البوطه كتشحر تما البنات، خليتها تشحر على المهل مع داير فيها خيزو والقريعه وداكشي، خاصهم يتشحروا على المهل باش ما يتحرقوش. اهم حاجة نقصوا البوطه صافي. البنات هنايا غندير الشرموله للدنجال، درت شوية مطيشه محكوكه ودرت معلقه مطيشه وحده محكوكه، واحد المعلقة صغيرة ديال مطيشه الحك والقزبر والمعدنوس، الثومه، البزار والكمون. وفلفله حمراء. صافي، وغادي ندير هاد la sauce tomate تشحر فوق من البوطاط مزيان، نشحروها هكا، sauce tomate عاديه. غادي نشحرها هكا وغنزيد عليها واحد شوية ديال الماء. من تشحر غنزيد واحد شوية ديال الماء باش تختار وتعطينا شوية ديال la sauce كثيرة. هانتوما البنات، زدت عليها شوية الماء وغادي نحركها ونخليها تتريدوا مزيان. sauce tomate عادية اللي كنديروها البنات، راه كلشي كيعرف يدير sauce tomate. ها هي هنا تريدوات البنات، درت غير مطيشه وحده مع مطيشه الحك معلقه. ها هو الدنجال من بعد ما سقطرته البنات، غادي نديروه فوق منه وغنمعسو مزيان مع ديك مطيشه. هنا بالنسبة للخضيره ديالنا، الشامبينيون داكشي راه تشحر الخضيره كلشي. غندير زلافه ونص ديال الروز البنات بسماتي ولا الروز عادي ال glacé، داك الروز glacé. وكتضاعفوا الكمية ديال الماء. الا درتو زلافه ديال الروز كديروا جوج زلايف ديال الماء، درتو زلافه ونص ديال الروز كديروا 3 زلايف ديال الماء. المهم ديما الضعف ديال الروز باش يجينا شارب ويجينا مفرك، الا كثرتو يقدر يعجن لكم. خلطته مع ديك الخضيره، زدت عليه الماء ديال القياس ديالو ديال الماء، درت زلافه ونص ديال الروز زدت عليه 3 زلايف ديال الماء. عندي هنا زيت الزنجلان والصوجه، ها هي الصوجه، غنديروا معلقه ديال الصوجه ومعلقة ديال زيت الزنجلان. تقدروا ما ديروهش هاد زيت الزنجلان البنات، اللي ما لقيتوش ما ديروش. حتى الصوجه كتبقى اختيارية البنات، هي كيجي زوين وبنين. انا خديت واحد المقيله البنات تسخنات مزيان، اهم حاجة تكون المقله سخونة باش يجينا الحوت زوين. شديت هذوك المورسوات ديال الحوت حطيتهم فيها، درت شوية الملحة والبزاره البنات، وغنسمو ب les herbes، غنسمو بالازير يعني ال romarin ولا اكليل الجبل، كل واحد اش كيسميه، ولا الزعتر ولا السالمية اللي عندكم. وغنطراسيو الحوت من جوج جهات البنات، كنطراسيوه هكا يتحمر باش يجينا زوين. ملي غادي نطراسيوها البنات ما غنطيبوش كامل مع هاد الحوت، شوية غليظ، داكشي علاش طراسيتو ودرت ليه هاد الاعشاب باش يجي منسم ويجي زوين. الروز البنات هنا رديته فوق من البوطه، خليته حتى طاب، بقاو ليه 2 دقائق. ديك 2 دقائق الاخرى، 2 دقائق الاخرى غادي نحط الحوت من الفوق. غتقولوا لي علاش بشرى؟ باش الحوت يكمل الطياب ديالو ويبقى فيه المويه ديالو ما يجيناش ناشف، والروز يتنسم بالريحه ديال الحوت، كيجي بحال بايله البنات هاد الروز. والحوت كيجي زوين هكا ملي كنطراسيوه في المقله ونديروه 2 دقائق في العافية هكا سادين عليه. تقدروا ديروه غير في المقله البنات وتغطيو المقله، تغطيوها بشي غطايه هكا كيطيب الحوت، ما تفوتوش ليه 2 دقائق ملي كيتطراسا. هو ال maximum ديال الحوت 4 دقائق البنات كامل، الا فتو عليه 4 دقائق كيجي طايب بزاف وناشف، ما كيبقاش فيه البنه ديالو، ما تبقاش فيه المويه. غير كنطراسيو الحوت كنديروه في المقله وكنغطيوه بشي حاجة كيجي هو هذاك. انا هنا درت الرويزه هي البنات طابت، زدت عليها المرطوبات ديال الحوت. شوفوا الروز كيجي مفرك البنات. غنوريكم واحد الطريقة ديال ال dressage، بداو ديروها للوليدات ديالكم غيعجبهم الحال، كيحسوا براسهم بحال تياكلوا ماكله الزنقة. اللي بعزا ولادك تيبغيو ياكلوا الماكلة ديال الزنقة ديري ليه بحال ما هكا في الدار البنات، ما يبقاش يخرج لك لبرا يقول لك بغيت ناكل على برا. فرحيه في دارك وديري ليه اللي خلى داك الماكلة ديال الزنقة ديريها في الدار، يعني الماكلة عادية. راه انا درت ابسط الحوايج البنات، الروز عندنا في الدار، الحوت كنستعملوه ديما، كاين الدنجال تبارك الله موجود، الخضيره تقدروا ديروا اي خضيره، وكديروا هاد ال dressage هكا وتفرحوا وليداتكم. يعني كيحس براسو بحال جالس في restaurant، بحال عارضه على ولدك انت مخرجه مع الشي ولا مغدي على برا. هانتوما درت شوية الهريسه هنا البنات، شوفوا ال dressage كيجي زوين، تقدروا ديروا شوية القزبر والمعدنوس دردروا من الفوق. عرفتوا هاد الروزه كيجي غزال، كيجي فن البنات، منسم بريحه الحوت وريحه اليازير في الحوت، واه كيجي زوين. ومع الشامبينيون قريعه، درت انا قريعه والشامبينيون خيزو وفليفلات، تقدروا ديروا اللوبيا مقطعه، اي خضرة ديروها في هاد الروزه البنات كيجي زوين. صافي، هذا هو ال dressage الاخر. هنا دريسيتو هكا في هاد الطبيسيل، درت طريفات ديال الحامض، وغادي نحطو شوية الشرموله ديالنا اللي صايبنا ديال الفول وشوية الزعلوك. داك الزعلوك البنات راه كيجي زوين واخا مقلي كيجي زوين، مرة مرة هكا نشهوه ونديروه. غير ملي تقليوه البنات حاولوا تنشفوه من الزيت، تسقطروه مزيان هكا باش يجيكم هو هذاك. كنتمنى الفيديو ديال اليوم البنات يعجبكم. شوفوا الرويزه، كنتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساونيش من الدعوات ديالكم والدعم والاشتراك في القناة اللي مازال ما مشتركاش. وكنشكركم بزاف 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 البنات، وخا نضل نشكر فيكم ما نوفيش ليكم. شوفوا الزعلوك البنات شحال جا زوين، الحوت ها هوايا طايب في القياس. بارطاجيو ليا البنات القناة مع صحاباتكم اللي كتعرفوا، مع عائلتكم. الله يعمر ربي يسهل عليكم يا ربي ويعطيكم ما تمنيتو. وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد. المهم شوفوا الشكل النهائي ديال الاطباق، شوفوا الطويجين كي جامعين لكم ديغمر، كيجي زوين هاد الحماسة البنات. بداو تجربوا فيهم الطياب، راه كيتباعوا الطياب ديال الطين راه زين. وما نكثرش عليكم الهضرة، وبسلامه عليكم. هذه هي غديوتنا، وبسلامه عليكم البنات، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.